عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما غادي تشوفوا الفيديو ديال هذا النهار. اليوم اختي شاركت معكم الغدا ديالنا صيفي 100%. راكم عارفين دابا ملي كيسخن الحال كنمشيو غير شي حاجة خفيفة سهلة دغيا كتوجد وفي نفس الوقت بنينه. المهم اختي غادي نشارك معكم الطاجين ديالي ديال هذا النهار، وغادي نشارك معكم مشترياتي اللي خديت مؤخرا، وغادي نشارك معكم حتى واحد الطريقة كنديرها في الشامبوان كتخلي لك الخلفة يا سلام. دزت هنايا اختي للبيت، بدلت ليه فراشو، حيدت هذاك اللي كان وبدلت بواحد اخر مبرد. عارفين دابا في الصيف كنبدلو بهاد les زور فحال هكا الباردين، كوفرليات باردين، كنحيدو صافي المانطا. انا كنت دايرة مانطا في الحال بارد، ودابا صافي بدلت اختي. شحال هادي صراحة مني سخن الحال شحال هادي حيدت ودرت couvre-lit مبرد. ايوا صافي يا اختي غادي نجمع البيت. يلا بديت بالناموسيه، بدلت ليها كي قلت لكم الفراش، غادي ندي هذاك الاخر نصبنو، وبدلت حتى ال rideau اللي كنت دايرة. غادي نجمع البليصه ديال احمد، ندوز التشطيبه ونمسح غبرة من فوق وفوزات. راكم عارفين الشقة ما كيتقاداش، والنهار كامل ملي كتجلسي في الدار وانت كتهبشي. اللهم ملي كتكوني خارجه بعدا ولا خدامه راك كتهربي شوية على الشقة وعلى تماره. وتحية من هنا لكاع البنات والعيالات اللي جالسين في الدار، ربات البيوت اللي نهار كامل مساكن وهما من هادي لهادي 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 مقابلين ديورهم ووليداتهم. تحية كبيرة لكم. ايوا اختي طويجيني طاب، زدت معاه غير شليضه مينيضه، الله يجعل البركة. هنا جيت نبارطاجي معكم شنو خديت مؤخرا. هاد الشورت لقيته في مرجان 39 درهم، خديت لاحمد هنا 4 سنين، غيجي هو هذاك حيت هو ضعيف، يلاه يجي هذا ما فيهش لاستيك ما فيهش سيوره، يلاه يجي مزيان. لقيت هادو en promotion جوج 22 درهم، بحال واحد كيعطيو لك 22 درهم واحد فابور. كنت déjà شاريه هذا، ما كانش في راسي البرومو، شريته قبل من اسواق السلام، لا من ال hyper. فاش مشيت ال hyper هاد الشامبون هو اللي كنت خديت من اسواق السلام، لقيت فيه offre. هذا خديته اللوجين، هاد Ultra Doux البيض زوين، خديته اللوجين. وخديت انا هاد ال démêleur، انا ما تعجبنيش ال démêleur ديال هذاك الشامبون اللي كنغسل به الموف، كيعجبني هاد ال orange ريحته فنه يا البنات وتيرطب الزغبه. ايوا اختي الميك اب خديت هاد ال gloss ديال Maybelline، هذا راه غني عن التعريف، هو ال référence 15، هذا راه واخا تمسحيه بمقاطع ما يتمسحش. وخديت هذا ديال باستيل تقريبا نفس اللون، جاي لهداك ال Maybelline قريب ليه. وهذا اختي ديال العراسات وديال السهرات، احمر مشعشع. خديت اختي هاد les moules ديال الكاب كيك، شهيت نصايب للدراري شي كاب كيكات. خديت هاد les crayons العينين هذا من Essence. خضر، عرفتي فن كيبقى تكحيلته خضرة فحال هكاك. شحال من مرة كناخذ شي crayon في الخضار ولا في الزراق ولا شي لون اخر من غير الكحل ما تيبانش في العين نهائيا. وهذا زوين ديال Essence. وخديت هذا ديال Maybelline، هذا كحل، هذا رقيق وكحل زوين تا هو، تكحيلته غريه وما كيديرش. وخديت اختي هاد جوج ديال les moules ديال les cupcakes. ملي جبت هادوك اللعيبات باش ندير الكاب كيك ما عنديش باش نديرهم، شريت هادو بجوج 300 ريال الوحده، جوج ب 600. وهاد البيمو اختي كيعجبني، خديتهم من مرجان، فن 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 بنين. بالنسبة للناس اللي عزيز عليهم الشكلاط الابيض، انا كنموت على شي حاجة سميتها شكلاط ابيض، شكلاط كامل. وخديت اختي الصباغه، باغا نصبغ شعري ان شاء الله. خديت هاد Garnier نمره 9. دائما في اطار المشتريات خديت اختي هاد جوج رشاشات، راه فين ما كناخذهم ما كيصدقوش ليا، اما كيتفرقعوا اما الرشاشه كتخسر. هادو اختي شتو عجبوني، ايوا الا بقاو فحال هكا خديتهم 260 وحده، وحده درت فيها Sanicroix وحده درت فيها جافيل. دابا غادي ندوز l'astuce اللي قلت لكم كندير في الشامبوان ديالي باش كتنوض لك يا اختي الخلفة وكتخلي لك ريحه الشعر فنه. اجي بعد، عندك القرنفل ولا ما عندكش؟ ما عندكش؟ ايوا انت اختي مرا ما عندكش القرنفل، ودي تقعدي سيري عند العطار وشري واحد 10 دراهم ديال القرنفل، خليه عندك دائما ما تخطاكش. الا ضرك سنانك واللحم ديال سنانك ندغيه، كانت عندك الريحة في الفم ندغيه. ديري اختي واحد القريعه ديال شامبوانك، هذاك الشامبوان اللي كدير معاك الحمام، وديري فيها اختي، ديري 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 ما تحسبيش، شدي وبقاي غير تزرعي في داك القرنفل. عرفتي راه كيطلق واحد الرغه ديالو في الشامبوان، وبحال عشبتيه ملي كتغسلي شعرك بداك شامبوان، بحال دايرة بيته بالقرنفل ليلة على قدها. والقرنفل صراحة راه شوية حار ملي كيكون مدقوق وكديري جلده الراس راه حار شويه، كاين اللي ما يقدرش عليه، ولكن بهاد الطريقة اختي راه ما بقى عندك ما تقولي. ديري اختي القرنفل في القريعه ديال الشامبوان. انا جبت هادو اللي خديت بجوج، هما باقيين جداد، وعمرتهم بالقرنفل وغنخليهم دابا تيطلق على خاطر خاطرو. هذيك القريعه ديال اللوجين حتى هي غادي نديرو فيها. ايوا اختي والله يجعل شي بركة، والله يجعلو يا اختي لينا بالسالف السالف السالف السالف. والله الا مجرباها البنات، والله القسم. عرفتي كيخلي كيحبس التساقط، وحتى الريحة كتبقى فيك ديك الريحة ديال الشامبون، وزايد عليها الريحة ديال القرنفل. راكم عارفين ريحه القرنفل، الورد وخزامه فني بالنسبة للشعر. كنا الورد والخزامه ما كنديروهمش حيت غادي يطلقوا لينا، ومني غتبغي تغسلي شعرك ما غاديش يحيد 100% داك الورد والخزامه، غيبقى بحال هكاك. ولكن القرنفل ملي كتجبدي من الشامبون ما كيطيحش معاك في الشامبون، كيبقى في القرعة. صافي اختي انا راه خديت 10 دراهم داك النهار ملي مشيت صراحة انا ديما عندي القرنفل تقاضى ليا، جبت معايا 10 دراهم ملي مشيت للسوق ديال السبيت ودرت اختي في الشامبوانات ديالي. ايوا هادشي. نعم. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، ما تنساوش les likes les likes les likes، ال partage القناه. شكرا لكم بزاف، لهلا يخطيكم عليا. الى فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.